صلاح الحمدي، قصيدة فوق أرجوحة الحظ. وحدي أسير في بكا الكلمات مستهلك، قل أبتغي لوفاتي. سجني هو الكون الشريد، سماؤه سقفي، سحابه شاحب كرفاتي. أمطارها عقدي وفاضت كلها قبل السدود، فأغرقت سنواتي. ثم الحوائط طوبة من حزننا، زد طوبة من صفعة اللذات. طوب على طوب بنى أعمارنا، ولحامها مزج من البسمات. منذ اتكأت على سريري لم أنم، والراحة انتشلت من السكنات. من أين يأتي النوم؟ إني مثقل، فلتقطع الأنهار عن حدقاتي. فوسادتي كيس من الأحزان، قل شذراتها في كل ماض آتي. يا حظ، يا أرجوحة صدأ، وفي دنيا الهموم مستفردت بحياتي. هي إن علت ينشق بحر الحزن لي، وتضيع في بحر الجوى ظلماتي. فأسير نحو الشط، لا فرعون يمنعني، ويحرق جنده زهراتي. هي إن هوت ألقيت في الجب السحيق ملطخا مستأنسا عذراتي، أو أقتفي سبعا عجافا خائفا أن تستميل لبغيها شهواتي. نوح أنا والشعر قوم آمنوا، لما دعوت استبشروا بنجاتي. فتراقص الطوفان بين أناملي، ورست سفين البحر في كلماتي. وحدي من الأشواك أقطف زهرة، فأموت قبل تفتح الزهرات. كم موتة يا دهر سوف أموتها، فأصير أيوبا في دنا السقمات. كم معجز آتي به كي يؤمنوا أن الحياة شحيحة الوهبات. شكراً.